عنده les mêmes، mais عنده les mêmes priorités que تاع les deux autres، voilà، donc c'est un avantage زياده. تغيري. Avantage زيادة عليه، c'est que la couleur يبروتيجيها. الحاجة اللي تخليني زعما نهضر عليه avec fierté، c'est que la marque Chic، c'est une ancienne marque. ملي نعقل على روحي شيك كاع الناس. حتى السعر تاعها يعني مناسب لكل. صرا لي موقف كنت صغيره، حكيته déjà لل directeur، ضحك حتى شبع. عندي جدات ماما، ماشي même pas جداتي، جدات ماما، كانت مريضه ب la maladie d'Alzheimer، ايه، ناسيه حتى ولادها، كلش ناسيته. وخالتي فايته عليها رافده la boîte، ال packaging هذاك le bleu تاع شيك، صباغه، شافت فيها قالت لها شيك، عقلت على الشيك. تسمى ناسيه ولادها وعقلت على الشيك. شوف à quel point la marque elle est ancienne وزعما صح، قعدت في ذهنها. يلا حبيبتي، عندك اضافات؟